واحد الليلة راجلي بغى ينوضني، يعني راه حياته يعني ديك لحقاش ما بقيتش عاطيه اهتمام، راكم عارفين يعني حياة ديال الفراش ما بقيتش عاطيه هادي. جا هذيك الليلة بغى ينوضني باش حتى انا نعطيه حقوقه الزوجيه. mais جا ينوضني كيلقى ايلو ساسد، بقى عساس وبدا كيقول فين هادي فين هادي، ما كايناش في الدار. بطبيعة الحال جيت هكا سكرانه، مولات القصة جات سكرانه هكايا جاية كتمايل. جا شاف انا كنحل الباب وهو يتعرض ليا في الباب وشمني، لقى فيا ريحه الشراب، شدني من شعري وداني نيشان للدوش، كب عليا الماء، قال لي فين كنتي، مع من كنتي، قولي يا المسخه، قولي يا لادي فين كنتي وخلي الدراري بوحدهم. بقيت نقول انا ما كاينش فين مشيت انا يا وادي ضايخه. قال لي اش ديري، سيري سيري تنعسي. مشى هو الغدلين نعس وطلب اذن من الخدمه، والصباح ناض وطيب الفطور وكل شيء وقال لي اجي جلسي حدايا. جلست حداه، قال لي شوفي قولي لي فين كنتي. قلت له ما كنت شي حاجه، انا راه قنطت وانا قلت نمشي مع ديك صاحبتي وهادي، وراه ما كاين حتى شي حاجة، وكنت ننفس على راسي وانا راه عييت، وانت كتجلس حتى 12 الليل وهادي وهادي وهادي. بدا كنزلت له دمعه من هنا ودمعه من هنا، بقى كيقول لي حشومه عليك، والله الا حشومه عليك، هاد الوليدات ما راعيتيش ليهم، ما راعيتيش للدم اللي بيناتنا، خالتي وامي، الا مشيت تطلقتك غتفرق العلاقة ما بين خالتي وامي، حشومه عليك هاد التكرفيصه اللي باغا تكرفسي عليا، علاش شنو درت لك بنت الناس، انا جبتك وديري فيا هاد الحالة، علاش وانتي بنت خالتي وكنتي مهتمة بيا وكنتي غاده مزيان، شنو اللي بدلك؟ انا سمعيني يا بنت الناس، انا غادي نعطيك اخر فرصة على وجه الوليدات وعلى وجه خالتي وعلى وجه الدم، وباقي كان العشرة وباقي كنبغيك، غنسمح لك هاد المرة، ولكن مرة اخرى راني ما نعقلش عليك. صافي حسيت انا بذنب كبير وصافي، وفعلا رجعت لهذا، ما بقيتش كنتلاقى مع ديك الجاره، ديك المسخوطه الشيطانه، بقيتش كنتلاقاها، وليت صافي وليت مع راجلي شوية كنرجع العلاقة. صافي راجلي كان معايا جلس واحد السيمانة maladie وداكشي، صافي شافني تبدلت الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث، صافي راقبني ولقاني تبدلت، وليت صافي وليداتي، وليت عند الدار وداكشي، وكيمشي الخدمة normal. وهادي ثاني واحد الايامات ثاني تقلبت ثاني، تقلبت ثاني، ولات كتجي عندي ديك المناوره ديك الشيطانه، وبدات تتخربق ليا في عقلي، وليت ثاني كنخرج. ولكن 11:30 كتقول لي غادي نجيبك 11:30 قبل ما يجي راجلك، ماشي 3 الصباح. صافي وليت كنخرج كنمشيو لداك ال disco bar، ولكن هاد المرة زدنا فيه شوية، يعني ولينا كنمشيو مع الرجال، ماشي انا مولات القصة، انا باقي عاوتاني مشيتو تعايروني، انا تنشارك معكم باش تكون عبره. وليت كنمشي مع الرجال، يعني دابا هاد المرة تماديت، يعني تماديت بزاف. ودابا الراجل اللي كنمشي معاه كيجيبني بالطوموبيل كيوصلني، بطبيعة قاوري كيوصلني حتى الباب. هذيك الايامات راجلي شمشم فيا شي حاجة، يعني حس بشي حاجة ماشي هي ديك، ولا عاوتاني كيراقبني، جلس سيمانه وكيراقبني من اتساع، وكيشوف كل نهار طوموبيله كتجيبني في شكل، وكندخل قبل 12، كندخل للدوش، كنغسل وجهي، كنغسل حالتي، وكيجي هو كيلقاني كانني ما كنت لا خارجه لا والو، والوليدات كنعطيهم ال sirop. تدوز ليا سيمانه وهو كيراقب فيا كيراقب فيا. واحد النهار جا جلس تسنى، دخلت انايا، قال لي جيبت الناس، جلسي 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 بنت الناس، باقا ما تبغيتيش تبدلي ياك، دابا كون واحد يشد الطريق. انا والله ما تندير شي حاجة، والله بلا ما تحلفي بالله، ها الفيديوهات، هذا اللي كيجيبك، ها الاخر ها الاخر ها الاخر. دابا تماديتي ديك المرة الشراب، قلت الله يسامح ما كتعرفش وباقا صغيرة والشيطان وهذيك الشيطانه وكذا وكذا وكذا. دابا مشيتي تماديتي حتى الفساد، انا ما كلشي حتى الفساد. دابا كون واحد يشد الطريق، دابا غادي تخرجي داكشي اللي جيتي به، الوليدات ما غادي تاخديهم، احسن ما غادي ندير لك حاجة كبيرة، غادي نشوهك في العائلة وغادي ناخذ طلاقي ناخذ طلاقي. دابا غتسمحي في كلشي وغادي تسني ليا الطلاق، وحتى الولاد صافي، حتى شي حاجة ما تسالي في الولاد. صافي قلت له هذيك الساعة غالب عليا الصغر والزين، قلت له صافي دبر راسو، دبر راسك، الولاد ربح بيهم صافي باش نلقى حريتي. طالقنا، درنا طلاق اتفاقي، هو مشى شوهني مع الام ديالي ومع الام ديالو، وصيفط لهم الفيديوهات، قالوا له علاش بغيت تطلقها، قال لهم ها هي ولات كتفسد، ولات كدير، ماشي هذه اللي تلاقيت، ماشي هذه اللي نهار اللي عرفتها في الحجاب، ماشي هذه اللي بنت خالتي اللي عرفت. صافي الام ديالي تبرات مني، ما بقاتش بغاتني، الاب ديالي تا هو، خوتي تا واحد، العائلة كلها نفرتني. ما تعرفيناش. صافي انا مشيت بحالي. هو شنو دار؟ هو déjà راه مشى قدم الاستقالة ديالو من ديك ال restaurant، مشى لمدينة اخرى وبدا في restaurant. كنلقى واحد صاحبو هو اللي وقف له restaurant اخرى وسنا ال contrat وكل شيء، وهو راه كيراقب فيا وتيدير هادشي كامل، وهز الوليدات ودار فيو باش ما نعرف حتى شي حاجة وبدل النمره. انا شنو درت؟ مشيت كريت واحد البيت وبديت عاطياها غير السطالي كما كيقولوا، لالا ومالي وتقرقي بالسطالي، هذا يهزني هذا يحطني هذا يهزني هذا يحطني. هذيك كانت معايا ديك الايامات، ديك الشيطانه اللي خرجت عليا. صافي دابا وليت نشرب بالعلالي، كنكمي بالعلالي. الشيطانه ما شافت ليها شوفه، ما بقيت كاع كنشوفها. صافي يعني سمحت فيا التعربيت، خرجتني للطريق، لحقاش هي كانت يعني حره بحال اللي كنقولوا، واخا كتقول لك راجلها ما راجلها، ما نعرف واش كاين بصح ولا لا. فبقات كتهبش عليا تطلقتني. انايا غادا وتنكبر، دازت اعوام وسنين، والصغر ما كيدومش. واللي كنهضر معاه حتى كنقول غادا والعمر كيدوز، كنقول هذا راه غنطلقها، غادي ربما يتزوج بيا، حتى كيضحك عليا. عاوتاني كنوي مع هذا، كنقول زعما راه لعل وعسى يتزوج بيا، ثاني حتى كيضحك عليا. كان اللي جا كيضحك عليا. وصلت دابا الربعينات فوق وما حتى شي واحد ما كيدوزو بيا الوقت وكيطلقوني. طبيعة الحال مولات القصة كيدوزو بها الوقت وكيطلقوها. صافي مليت. واحد النهار بديت كنعيط في ديك النمره، لقيتها مبلوكيه. بديت كنسول، مشيت للدار القديمه، قالوا لي ما كاينش تما. عاد نكتشف بان راه هز اولادي وهز هذا، وحتى المغرب اللي غادي نسول عليه ما كيهبطش، هو المغرب ما كيهبطش الدراري. ما عرفت عليه والو. بغيت توحشت على ولادي وندمت ندمت ندمت ندمت. كنت راس وليت رجلين، ضيعت راجلي وولادي بسبب شيطانه خربت لي حياتي. الجاره اللي هي صاحبتي خربت لي حياتي. انا ندمت اشد الندم على راجلي، ودابا ما نفعتني ندامه. اللي عطا الله عطاه. دابا يا بغيت نتوب، دابا يا راني طالعه في شهرين، ما بقيت لا نفسد ولا حتى شي حاجه، وليت دايرة زيفي وليت كنصلي وكنطلب من الله يسمح ليا، وبغيت غير نشوف وليداتي. انا بغيت نعاود لاختي بشرى، عاودت لها هذه القصة باش تكون عبره ليكم. وياكم اخواتاتي تدخلوا شي وحده بيناتكم ولا تبقى تقول لك ديري وتخليها تتحكم فيك. ما ديريش لراجلك هكا، او ما ديريش. لا عطاك ربي شي راجل مزيان تهلاي فيه وقعدي معاه وعلى وجه وليداتك وتهلاي فيه، والصبر كيوقع وخاصك تصبري مع راجلك. اي حاجة راجلك اللي كان مزيان وما كيعنفكش ديري مع راجلك مزيان. اما ما تثقيش بهذوك اللي جارتك وهادي بغات تخرب عليك، مالكي ما لابساش مزيان، مالكي ما دايرش هادي، ما تبقيش ديري راجلك هذيك، راه كتكون الغيرة والحسد. ها هي بقات كتهبش تهبش حتى فرقتها مع راجلها. هي بغات تعاود لينا القصة باش تكون عبره. ردوا بالكم تدخلي شي صاحبتك للدار او الجاره وتبقى تهبش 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 تتفرقك مع راجلك. طرا لكم كما طرا ليا. كنتمنى قصتنا تكون للعبره ماشي للفرجه.